تختار، تنجم تعمل حاجة. Non، bravo. الآن يقرر أنه يضرب ال bouchon. هو كبير أنت يا فؤاد يا جنرال. في الوقت المناسب، في المكان المناسب. 3 boules contre 2 boules. الجنرال يبحث على قضاء المبكر، يفعلها كرتين، وفؤاد يبحث على خمس. با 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 با. يلا يا فؤاد، فؤاد في ثاني رمي، 2 sur 2. الجنرال في التسديد يبحث على carreau يحرر به ويدخل يدخل يدخل في اللعب، يدخل يا فؤاد، رابح، تحرر حرر انت النقطة. bravo bravo. هيا عمل واش عمل باش نستمتعوا. راهي هنا، راهي هنا، دير فيه بالي. الجنرال واش راح يعمل؟ وقيل راح يتوجه لل bouchon. الله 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 عليك يا جنرال، الجنرال. هذا النهائي من سيفتح باب التسجيل؟ هل الجنرال أم الغول؟ ويفعلها الجنرال إن شاء الله. شوفوا مباراة في القمة. يلا يا جنرال، الجنرال في حوالي 6.5 مترات ويفعلها ويفعلها ويفعلها. الله يا جنرال، يوصلوا مليح. نفس جديد للمباراة، الجنرال وال bouchon في حوالي 6.5 مترات. bravo général، bravo bravo، bien joué، bien.